لقياس سرعة الضوء، واحدة من المواضيع اللي شغلت الكثير من العقول قديما. كان فيه محاولات عديدة، طرق مختلفة لقياس سرعة الضوء. هنبدأ نتكلم عنها في الفيديو ده. في البداية أحب أعرفك إن الضوء هو أسرع حاجة بتتحرك في الكون على حد معرفتنا لغاية دلوقتي، وده طبقا للنظرية النسبية لأينشتاين. والضوء بيتحرك في الفراغ بسرعة 3 في 10 أس 8 متر في الثانية، يعني بيقطع 300 ألف كيلو متر في الثانية. يعني الضوء يقدر يلف كوكب الأرض بالكامل 7 مرات في ثانية واحدة. وبسبب السرعة الكبيرة أوي دي كان في صعوبة لقياس سرعة الضوء قبل كده زي ما هنشوف. جاليليو فكر في حاجة جميلة وبسيطة خالص: برجين المسافة ما بينهم تقريبا 10 كيلو متر، وفوق كل برج في واحد واقف ومعاه فانوس مغلق بحيث ما يخرجش منه ضوء إلا لما هو يقرر. دلوقتي المفروض أول واحد واقف على البرج الأول هيسمح بخروج ضوء من الفانوس اللي معاه. هيطلع شعاع ضوء من البرج بالشكل ده، وأول ما الضوء يوصل للبرج التاني المفروض إن الشخص اللي عليه يخرج ضوء من الفانوس اللي معاه هو كمان. بكده جاليليو هيقدر يعرف الزمن اللي استغرقه الضوء عشان يتحرك من البرج الأول للتاني، لأن هو كده عرف إمتى انطلق أول شعاع من البرج الأول، وعرف وصل إمتى للبرج التاني لما الشخص اللي على البرج التاني فتح الفانوس اللي معاه. بعد ما جاليليو عرف الزمن اللي استغرقه الضوء وعارف المسافة ما بين البرجين، يقدر يقسم المسافة على الزمن ويعرف سرعة الضوء. بالتأكيد الرقم اللي طلعه جاليليو كان بعيد عن الرقم الصحيح بكتير، لأن زي ما اتكلمنا في الأول عن السرعة المهولة للضوء. سنة 1675 عالم الفلك رومر قام بأول محاولة ناجحة لقياس سرعة الضوء. رومر استغل رصده لكوكب المشتري وقمره آيو في محاولة حساب سرعة الضوء. زي ما احنا عارفين الأرض بتلف لفة كاملة حوالين الشمس كل سنة، لكن المشتري بيستغرق 12 سنة عشان يلف لفة كاملة حوالين الشمس. أما بالنسبة لقمر المشتري آيو فبيلف لفة كاملة حوالين المشتري كل 42.5 ساعة. رومر لاحظ حاجة مهمة جدا أثناء رصده لقمر المشتري لمدة عام كامل. لاحظ إن أثناء ابتعاد الأرض عن المشتري بيكون زمن دوران القمر آيو أطول، وأثناء اقتراب الأرض من المشتري بيكون زمن دوران القمر آيو حوالين المشتري أقل. لاحظ إن زمن دوران قمر آيو حوالين المشتري ثابت، بالتالي التغيير اللي بيحصل بيكون نتيجة اختلاف المسافة ما بين الأرض والمشتري من خلال الرصد المستمر طوال عام والبيانات اللي تم جمعها. قام العالم هيجنز بحساب أقل سرعة ممكنة للضوء، وكانت 2.3 في 10 أس 8 متر لكل ثانية، ودي كانت تعتبر نتيجة كويسة وقريبة نوعا ما من الرقم الحقيقي لسرعة الضوء. سنة 1849 قام الفيزيائي فيزو بمحاولة ناجحة لحساب سرعة الضوء بشكل دقيق. زي الصورة الموجودة دي هنفترض إن في مصدر للضوء عند الفتحة A اللي موجودة في العجلة المسننة. هيطلع الضوء ويتجه للمراية وينعكس ويرجع للنقطة A تاني. دلوقتي لو العجلة بدأت تدور بسرعة قليلة هيطلع الضوء وينعكس من المراية ويرجع تاني للنقطة A بسبب السرعة الكبيرة للضوء. طيب، مع الزيادة المستمرة لسرعة دوران العجلة هنوصل لحد إن الضوء يخرج من النقطة A وينعكس من المراية ويرجع يصطدم بالسن اللي عند النقطة B. بكده في اللحظة اللي المشاهد فيها مش هيشوف الضوء المنعكس، هيكون عارف إن الضوء اللي عدى ما بين السنون في العجلة رجع واصطدم بالسن اللي بعد الفتحة نتيجة دوران العجلة بسرعة كبيرة. كده الضوء سافر مسافة 2D، اتحرك من الفتحة اللي في العجلة للمراية مسافة دي، وانعكس من المراية لحد السن اللي في العجلة مسافة دي تانية. ومن خلال معرفة سرعة دوران العجلة وعدد السنون هيكون الزمن اللي استغرقه الضوء للسفر مسافة 2D معروف، ويصبح معانا المسافة والزمن ونقدر نعرف سرعة الضوء. التجربة دي نجحت في الوصول لرقم قريب جدا من الرقم الحقيقي لسرعة الضوء. بكده يكون موضوعنا انتهى، وشوفنا ازاي كان في عقول فكرت وحاولت واستغلوا الإمكانيات المتاحة في وقتهم.